معايا. انا نهبط، كي نهبط انا faut pas يتمكن فيا، مسك، faut pas يتمكن، ما يتمكنش. لو تمكن تهرت عليا، نروح وجيت ندخل يدي هنا نهبطهم، ندخل هنا ماشي هكذا، هنا من هنا، شوف ماشي هكذا، هنا contre la droite تحت la gauche، ومن بعد نجبد راسو نجدو عندي هنا، ما نرميش لهيه، نطلع الفوق. شوف هنا هنا voilà، ما نجيش هنا لتحت، انا ما ندير والو، ما نقدر ندير والو هكذا. faut نطلع، faut تطلع رجلي، تطلع رجلي ونحكم له هنا، وانا ال côté هكذا، فهمتوا؟ نعاودوها؟ نعاودوها. نروح هنا هنا هنا،.